اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك يا إلهي من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر. ونسألك اللهم الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في ليلتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا محتاجا إلا أعطيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا خذلته، ولا غائبا إلا بالسلامة إلى أهله رددته، ولا عزبا إلا زوجته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا بنتا من بنات المسلمين إلا وأكرمتها وأسعدتها وزوجتها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. إلهنا ومولانا، إلهنا كان لنا أحبة وآباء وأمهات وإخوانا وأخوات
وإخوانا وأخوات كانوا يشتقون لرمضان ويفرحون بقدومه وهم الآن تحت الثرى. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم إنهم قد نزلوا بك وأصبحوا فقراء إلى رحمتك وأنت غني عن عذابهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. واجمعنا بهم في دار السلام وأبلغهم منا السلام جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اجمعنا بهم في جناتك حرمنا وإياهم على النار. اجعلنا وإياهم من عتقائك من النار ومن المقبولين. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.